ألم نجعل له عينين ما شاء الله ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ما شاء الله ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله الله. ألم نجعل له عينين الله ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ما شاء الله